Coucou les filles, j'espère تكونوا bien, تكونوا غاية, تكونوا ملاح. اليوم درت لكم une nouvelle vidéo. La vidéo ما كنتش غادي نديرها, mais à la dernière minute قلت pourquoi pas je partage مع les abonnés la recette تاع هاد les crêpes. غادي ندير les crêpes salées و la soirée, parce que رانا jeudi وانا chaque jeudi j'essaie ندير soirée هكا انا mon mari, هكا نريحو, vu que رانا confinement, رانا ندخلو couvre-feu, رانا ندخلو 20, ما عندناش وين نروحو. Alors le jeudi, puisque غدوه ال week-end, غادي ندير عشاء هكا خفيف. بغيت ندير les crêpes salées مع une salade, وعندي غادي ندير recyclage, عندي une sauce تاع الطعام قالت لي غادي نردها حريره. المهم غادي ندير هكا عشاء دوك نوريكم خفيف ومن بعد نقصرو. وبغيت نبارطاجي معكم هاد la vidéo, ان شاء الله تعجبكم les filles, وتبعوا حتى la fin باش تشوفوا la recette تاع les crêpes salées واش غادي ندير الاخرين صباح الاخرين. ان شاء الله تعجبكم. غادي ندير لكم، راني درت les crêpes salées، وجدتهم، درتهم، ما طيبتهمش بزاف. هذه شوية طابت لي، mais ما طيبتهمش بزاف الاخرين باش كنت غادي نعاود ندير لهم la farce ونعاود نديرهم في المقله. Alors غادي دروك نوريكم غير وحده هكا، c'est simple. درت فيهم كيما les crêpes، كيما كاع les crêpes هكا، ندورها vite vite باش ما تحكم لي la forme. غير à peine هكا يطيب من شوية بدا يطيب، عاود نقلبها ونعاود خليها شوية غير هكا à peine تحمر، ماشي بزاف، ما طيبش بزاف. اذا تكون شوية باقيت لها خاصها طياب باش après من نديرها la farce. La farce كيما تبغوا، اللي عندكم ديروا، اللي تبغوا ديروا viande hachée، بغيتو ديروا la farce fromage، اللي عندكم. انا عندي le thon ب la sauce tomate غادي نديره وندير فروماج ونديرهم genre هكا des carrés باش نديرهم مع الحريره. الحريره كما قلت لكم les filles, c'est la soupe تاع الطعام. غنديرها recyclage كيما كاع les familles، كاع les femmes algériennes. La soupe تاع الطعام ما تقيسهاش، تبقى لها la sauce تاع الطعام plutôt، ديرها soit soupe، soit شوربه، soit حريره. كيما دروك هنا غادي نقلبه. قلبتها، ما خليتهاش تحمر، تما حنا نقولوا هذيك تولي vraiment marron marron foncé. درتها à peine، هاي à peine راها محمرة، غادي نقلعها. C'est bon، غادي نقلعها les filles. غير قلبتها شوية ونقلعها، هاي لا، ونقلبها هنايا. ها شوفوا، ما خليتهاش طيب بزاف parce que غادي نعاود نديرها la farce ونعاود نديرها فروماج وطيب. هاني درتكم باش تشوفوا غاية. هاي كي تجي. درت normalement بقات لي وحده على dernière، درت واحد ال quatre ولا cinq، درت ما كثرش، درت غير واحد حبه بيض وشوية la farine ودرت les épices، ودرت parce que c'est salé، درت les épices ودرت الحليب وخلطت ودارت لي normalement. دوك نشوف نحسب نقول لكم شحال، normalement ماشي بزاف. C'est bon les filles، ها انا كملتهم، جاوني sept crêpes، جاوني سبعة. ايا وغادي ندير كيما قلت لكم، عندي في thon، هذا thon sauce tomate، عندي فروماج هذا، اي واحد، مهم فروماج. انا عندي هذا غادي نديره وغادي نزيد معاه fromage râpé. هاد la marque، انا parmi les marques لي سيتهم هادي اللي عجبتني، هادي راني نستعملها بزاف. غادي ندير كريب، ندير شوية تاع sauce tomate، شوية تاع فروماج، ونرابي فوقه الفروماج هذا، نديره râpé ونبلعها كريب ونعاود نطيبها. دوك نوريكم كي تجي. غادي نوريكم وحده اللي فيها هكا وصافي، هذا ما كان، c'est simple. كيما t'étaler une crêpe، c'est-à-dire une crêpe sucrée بال chocolat tartinée، étaler ثاني. انا غادي étaler شوية تاع فروماج، هيا étaler، هيا étaler كيما étaler الاخر ال chocolat tartiné من نديرو crêpe sucrée. كيما كتشوفوني étaler، ومن بعد ندير شوية صوص، شوية thon la sauce. الا عندكم كفته، انا ما كنتش عندي اليوم، ما عنديش viande hachée، ما عنديش c'est-à-dire حاجة اخرى، ما عندي ni poulet ni viande hachée. درت tomate، thon à la tomate، هربت لي، thon à la tomate. وداك نزيد le fromage، نزيد le fromage هذا غير باش يذوب، من يذوب يمد له un goût. انا بغيت ندير له fromage، après كل واحد شي يدير، تقدري ديري ثاني عندك، تقدري ديري notre sauce، sauce هكا blanche ولا. ديري sauce blanche هايلا هكا هكا ونبلعها هكا genre carré، نبلعها carré هكا تجي هكا كيما كتشوفوا. وغادي نديرهم كاع ومن بعد نفوتهم في المقله. هما les filles les crêpes درتهم معايا وطبديتهم في المقله ملي عمرت la farce. كما قلت لكم جاوني 7 pièces، 4 في la poêle وهما la 3 مازال ما درتهم. غادي نديرهم ومن بعد نزيد معاهم الحريره. الحريره راني وجدتها كما قلت لكم، الحريره ما طيبتهاش، c'est la sauce تاع الطعام وزدت لها غير القزبر coriandre وزدت لها les épices تاع راس الحانوت تاع الحريره. هذا ما كان راها واجدة، ما بقاتليش بزاف la soupe c'est-à-dire تاع الطعام. هذا الحريره ما جاتش بزاف، mais معليش انا غير باش العشاء ندير غير deux bols وزيد معاها بالك يا سلطة يا لحم. هذا ما كان، هو ما على باليش est-ce que نزيد dessert ولا ما نزيدش. كما كنتو تشوفوا les filles en fin de compte درت un dessert، mais c'est un dessert léger، ما بغيتش ندير حاجة هكا trop. Déjà les crêpes c'est-à-dire يكالو، ما بغيتش ندير ثاني dessert هكا trop. كان عندي pour la soirée parce que ما غاديش نرقدو بكري اليوم le jeudi، c'est-à-dire نقصرو نتفرجو، عندنا كاع la semaine نخدمو ونبكرو، عندنا غير le jeudi واحد شوية ي profite يتفرج يشوف كاش un film ولا documentaire. المهم درت كان عندي les fruits، درت salade de fruits، باقي لي une banane مع كليمونتين، قطعتهم درت لهم salade de fruits. ومن بعد من الفوقه كان عندي yaourt nature زدته من الفوقه، وهذا كان باقي لي من c'est-à-dire عنده مدساته، كان باقي لي اللوز les amandes effilées وزوقتهم. هذه هي حاجة خفيفة mais نفوتو بها la soirée. Les filles c'est bon، هذا هو العشاء. بغيت نوريكم شا طيبت شا درت. Désolée pour le parce que بنتي راه تفرج dessin animé، alors شوية الحس تاع la musique تاع dessin animé. Alors قلت كيما قلت لكم les filles، هذه هي الحريره، ما جاتنيش بزاف، جات لي 3 bols، mais جات بنينه. C'est vrai ماشي كيما الحريره اللي تخدميها à la base حريره، mais جات elle était très bonne، عجبتني. هادو هما les crêpes اللي وريتهم لكم بلاتينا اللي طيبتهم وجدتهم. هذا الزيتون مرقد، هذا الزيتون تاع الدار مرقد، خدمته درته وحدي في الدار. وال dessert voilà، هذا هو ال dessert كيما قلت لكم. ال dessert انا حطيته غير باش هكا نديكوري la table. Après je sais pas لا ناكلوه دروك ولا من بعد ناكلوه في la soirée. وما درتش la salade parce que بات لي ماكله بزاف، قلت لا الحريره و les crêpes وزدت معاه شوية تاع اللحم كان عندي، قلت انا ما كان نزيد la salade غادي غير نضيع، غنديرها على باطل ما غاديش ناكلوها. C'est pour ça حطيت الزيتون parce que قلت ما غاديش ناكلو بزاف. Déjà بات لي ماكله، انا بات لي ماكله بزاف. En plus la soirée تاني غادي نزيدو نقصرو، قلت انا ما كان لاه ندير la salade غادي غير نحطها على باطل. هذا هو العشاء. J'espère كنا عجبتكم la recette تاع les crêpes salées وعجبكم هذا ال dessert خفيف اللي قلت لكم غير هكا درته، c'est salade fruits خفيفة. وهذا ما كان، وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. دروك نتعشوا et après نريحوا شوية وندير بالك ندير les pop-corn مع هادو ال dessert، وبالك تاني لاتاي ونقصرو ان شاء الله ونتفرجوا un film ولا اي حاجة. المهم شوية نقصرو نبدلو شوية la routine تاع la semaine. وهذا ما كان. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، وما تنساوش les filles avant de sortir، اللي عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا لي j'aime، وقول في ال commentaire est-ce que déjà سيتو les crêpes salées. و pour les nouvelles، c'est-à-dire la première fois راهم يدخلوا عندي في la chaîne وعجبتهم la chaîne تاعي وعجبهم ال contenu، avant de sortir ما تنساوش abonner ma chaîne. ولا بغيتو تتبعوني في الانستغرام، c'est encore mieux، parce que في الانستغرام كل يوم نحط، مش كيما les YouTube. يوتيوب généralement ما نحطش بزاف les vidéos، mais الانستغرام je suis tout le temps présente في الانستغرام. هذا ما كان les filles، merci merci et ciao ciao.